انا نستناو في train، هاي 6 وعندي train على 6:30 ان شاء الله باتجاه الرباط، نديكوفريو مدينة جديدة ان شاء الله. او جا العريس اللي حيدينا المدينة جديدة، مرحبا بك. مرحبا بنا في مدينة الرباط عاصمة المغرب. الحق صافي 5 minutes. La différence باينة مع المدن الاخرى، سمحوا لي. اول حاجة تروماركيها c'est que نظيفة بزاف، نظافة top. مازال ما درتش، هذا وين لحقت برك. تروماركي باللي النظافة ماشي كاع كيف كيف وشابه بزاف. حتى البنايات شغل معاودين et tout، كل الشباب الله يبارك. الخاوه ملي جيت للمغرب ياك كي حطوا لي المنيو هاد الجهة تاع تاكوس وبيتزا كاع ما نشوفش فيها، نقلب direct. نجي direct الجهة تاع الماكلة التقليدية. Faut profiter au maximum. شوفوا معايا هاد الطابله شحال شابه الله يبارك، مازال ما دقتش بصح باين باللي بنين. هيا بسم الله. الحمد لله كلينا شبعنا. طاجين اليوم طاجين poulet بنا الله يبارك. هذيك هي، نروحوا خلصوا الى المنزل. هذا هو الصديق ديالي ضرب الدجاج قال لي انا نسيت شنو commandé. على بالي توصل مقوت ما عجبني داكشي. قال لك مقوت ما عجبني والله غير من قوة ما عجبني. بارك الله فيك. لازم تزيدي تتعلمي شوية حسابات. 55 ديما عطي الصغير. ما قلنا والو. بارك الله فيكم. الله يرحم الوالدين. مرحبا بك. الله يكبر بك. مرحبا. يعطيكم الصحة. غدوه ان شاء الله نجي ان شاء الله. مرحبا بخويا. هيا بقاو على خير. À la prochaine ان شاء الله. شفتوا معاملة الناس، قد ما نحكي نقصر في حقهم. صباح الخير، يوم جديد، مدينة جديدة. اليوم ان شاء الله نديكوفريو مدينة الرباط عاصمة المغرب. ها وين بت البارح في الليل في مرقد هنايا في الرباط. كيما راكم تشوفوني نوجد في قشي، كاين عفايس نخليهم هنايا نروح ندور وبعد نعاود نولي نريكوبيريهم. هذه هي la chambre تاعي، هذه salle de bain. نظن هاد l'auberge هي احسن auberge بت فيها ملي لحقت هنايا للمغرب. حبيت نوريكم المكان اللي اقمت فيه هنايا في الرباط، جاي في وسط المدينة. هذا هو في هاد الزنيقه كما تقولوا نتوما. زهرين طاح غير في الاسواق. ثلاث مدن اللي زرتها هنايا في المغرب كاع وين كريت طحت في الاسواق. البداية الرسمية لرحلتنا في الرباط. هيا بسم الله. اول حاجة حنزوروها ان شاء الله la tour تاع الحسن الثاني، je pense ça s'appelle comme ça. راني طالع عليها نشوفوا la vue من تما. كما راكم تشوفوا الحراس هنايا في الدخلة. ولا نسول لا هو اصلا السفينة. بسم الله. Je pense هذه هي la tour، والله اعلم. انا فهمت باللي قال لك كي تروح للصومعه على بالي نطلعوا الفوق ونشوفوا كاع المدينة، قال لك non مغلوقه منذ سنوات، donc هذه هي البلاصة اللي نشوفوا منها كاع المدينة. Je pense لازم نروحوا من الجوايه هذوك اللي من هيك باش نشوفوا المدينة كاع. En tout cas بلاصة بزاف شابه، شوفوا معايا. دوك نروحوا من الجهة الاخرى نوري لكم مدينة الرباط من الفوق. Et bien sûr عندك اطلالة على الرباط المدينه. هذا هو برج محمد السادس، وهذا ثاني مسرح محمد السادس، والمدينة هاي منا هكذا كاع من الجهة. صراحة أماكن جد جميلة. شوفوا الموطوات هنايا، هنا في المغرب يستعملوا بزاف الموطوات. هذا parking je pense تاع موطوات.